بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. مرحبا بكم معنا في فيديو جديد، فيديو ديال منزل للبيع، مدينة وجدة، حي أكدال، قرب المحطة تاع الطاكسيات الكبار والمخبزة اللي معروفة في أكدال وجميع المرافق العمومية الضرورية. المساحة ديال المنزل 95 متر مربع، يعني تبارك الله ما شاء الله. كما كتلاحظوا معنا في l'entrée كاين صالون، هنا كاين جلسة تجي en face la cuisine، زائد la chambre هنايا، وفيها كذلك بيت اخر في السطح. وبالنسبة للثمن ديال المنزل 58 مليون قابل للتفاوض. وكذلك الناس اللي عندهم اي حاجة كتخص العقار، البيع والشراء، يتواصلوا معايا على النمرة 0603411984. ها كاين numéro اسفل الشاشة. هنا كاين الكوزينة ب les placards نتاعها، هنايا ال douche toilette. مزلج، يعني الدوش كامل مزلج. وهنايا كاين الكراج. كراج وكاين واحد الدبارة تما صغيرة، وحتى الحي يعني حي يعني اللي زين، جميع امام المرافق العمومية، كاين الطوبيسات، الطاكسيات الكبار الصغار. وهنا كاين الدروج تاع السكنة الفوقانية، كاين البيت، واللي بغى يزيد يبني عنده الحق انه يزيد يبني طبقة ولا زوج. وما تنساوش الاعجاب بالفيديو والاشتراك بالقناة باش ديما توصلوا بالجديد. وكذلك الناس اللي عندهم اي حاجة كتخص العقار بغاو يبيعوها يتواصلوا معايا. كما كتلاحظوا هذه هي البيت اللي كاينه الفوق. ونتمنى ان الفيديو نال الاعجاب تاعكم. وهنا غتكون نهاية الفيديو، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.